خاوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة اوجي شيخنا. انا في المحل تاع دويره خاوتي، عندنا ma promotion اليوم خاوتي، دخول training تاع الكابا في الرويبه بلي ترقبونا خاوتي. واليوم ترقبونا اليوم مع الناس العجل خاوتي. نبداو بالتريكو تاع champion، هذا promotion اليوم في حبه 500,000 خاوتي، les tailles من S double XL. هذا promotion خوتي اليوم في دويره، حاجة خفيفة خوتي، vrai vrai شباب. هاولي خوتي، خوتي حاجة عالمية مع لاكوست منا خوتي، عالمية. شو هادي هادي première couleur تاعو خوتي من S double XL. هادي موديل جديد خوتي، la deuxième couleur تاعو خوتي، هاولي toujours من S double XL. La promotion راهي حنا تاع دويره اللي ما درناها خوتي، هادي خوتي من S double XL. هذا خوتي اللي خلص لنا كاع هذا اللوغو اللي فيه اللوغو هذا السين هذا خوتي، هاولي خوتي من S double XL. هذا ثاني ما فيه توصيله، هذا اليوم من العاصمة نوصيكم في التوصيل تاعو خوتي. هذا اليوم فيه توصيل ثاني، وهذا اليوم يكون التوصيل بلا promotion، ونشكر بزاف توصيلكم بقوة عندي. هاولي quatrième couleur، وعندنا cinquième couleur، cinquième couleur عندنا منها ثاني. هاولي sixième couleur، هاولي في ال vert هذايا. عندنا ثاني في ال bleu هذا تاعو huitième couleur، عندنا ثاني.